كانوا يتنمرون علي انه انا وايد بيضة. تخيل، كانوا يقولوا لي ان انت vampire، لو شربتي الفيمتو يبين، روحي يا Twilight. Twilight؟ شو Twilight؟ انا بعرف تواليت، تواليت. عن جد يمكن يكون في شيء اسمه Twilight، انا ما بعرف، بس انه في شيء اسمه Twilight. هالقد. وكنت انا المصيبة مو هني. لكن وين المصيبة؟ لا، ما مو هني المصيبة، قلت لك ما تستعجل. المصيبة انه انا كنت اصدق وازعل وابكي وارجع البيت بدي اعمل tan. هالمذيع بيشبه حدا بعرفه هيك مثل افلام الكرتون، والله العظيم. ارجع البيت بدي اعمل tan. كانوا يطنزون علي. هيدي مشاكل فاشونيستا، نحن ما لنا فيها. ايه بلا skip، فيديو غيره، فيديو غيره. Not much coming out your mouth. Can't you tell that I want you? I say yeah. نبي سلام عليك. هذا اوعى حدا، اوعى حدا يعطيه مسواك او يعطوه مسواك مشان يعمل اسنانه، يروح هو، عرفت كيف؟ يستعملوا مقارب اخرى بقى، عرفت؟ طبق المثل اللي بيقول انه لا تخبر احدا، لا تخلي حدا يتوقع شو هي خطتك القادمة. فراح عمل صار بمكة يعني حاج هذا بس خل شو بدك تقول له؟ حاج نونو، تقبل الله الحاج نونو. ما تنسى تجيب لنا معك مسواك، والله خلصوا المسواك، استعملهم على الطريق. وين راحوا المسواك؟ وين رحت فيهم؟ ايه والله خلصوا. تخيل انت تصح لك تصير تعمل عمره وتزور مكة، في احلى من هيك؟ ما في احلى من هيك. تروح انت تعمل فيديو للتيك توك، قديش انت زلمة تافه، قديش غليظ، قديش. هلا رح تقرا الكومنتات، عرفت كيف؟ هن رح يقولوا لك قديش انت، لانه انا ما فيني زفر، انتبهت كيف؟ حفاظا على المشاهدين، في اطفال عم تحضر. قبل ما نبلش هذا الفيديو عزيزي المشاهد، عزيزتي المشاهدة، ما تنسوا تحطوا like، comment، شو الحد بيسيبوا اي شيء بدكم تحطوه. يلا نبلش الفيديو، يلا نبلش. بسم الله الرحمن الرحيم. ياو ياو. okay، راب. انفق ان انتفق العرب على الا يتفقوا هم. تفضلي. هم شكلكم نسيتوا المثل اللي يقول من حفر حفرة لأخيه وقع فيها. من حفر حفرة لأخيه، بدي كسره من القتل. كفي كفي، هي معنا، هي ضدنا، أكيد ضدنا مش معنا، بس يلا كفي. خاس فيها. ياو ياو. تدري إن المطاقعة انت راح تخفف مصاريف ازيل. انت راح تخفف مصاريف ازيل. ها اصحوا، اصحوا، ها. اصحوا، اصحى، ها، انتبه لمخارج الحروف. اصحى، اصحى، ها. ليش هذا؟ مين هيدي؟ مين هيدي؟ مين هيدي؟ حدا يقول لي مين هيدي؟ يا أبي مصدقكم ما تفكرون، ما تستوعبون. ها ها صح، ها انا راب، انا جواتي رابر. ها ها بسبي خ دانونز خ بسبي. اخي هيدي ما عم تعرف تحكي، اقسم بالله. كيف كاتي خ ستاربوسك، ستاربوسك خ ستاربوكس، ستاربوسك، ستاربوكس. شو قلت؟ والله ما سمعتها. شو قلت؟ شو عم تقول؟ شو عم تقول؟ خربت الدنيا، فوتت الدنيا ببعضها، عم تمخط علينا واخي. شو الله يرقفكم، الله يرقفكم خ الله يرقفكم. ايه هيدي ضدنا، هيدي هي ضدنا مش معنا اكيد، بس لها تكون مع القضية. واضح ان المخ اعتدم. واضح ان المخ اعتدم. بس يا حبيبي احب اقول لك شيء، ها اقول لك شيء، ان الاطفال برقبتك انت وانت وانت وانتم. برقبتك انت يا غير مطاق، برقبتك انت يا غير منصف. واحب اقول لكم يا طلاب، اتفق العرب على الا يتفقوا، اتفق العرب على الا يتفقوا، واتفق العرب على الا يتفقوا. خلص طيب، خلص طيب، ما تجرطي، والله انا تجرط يا جماعة. لا ما حدا يطالب باجزاء جديدة، يلعن طرقوا يلي بيطالب بجزء 15. منيح هيك؟